وانا اللي اتحبست. حضرتك عملت بيان صغير قلت من بكره كنت طالع انا اللي من بكره هيغلط في حد حساب عسير يسأل خلاص هنحاسبه. تمام؟ اعتقد ده البيان ده كان انا مقصود بيه. فانا طلعت طبعا لاني ذكر واسد قلت ده احنا كنا ده شيف بلجيكي وميه سخنه وميه ساقعه وبتاع. فخيبت ظن كل اللي كانوا مستنينا النهارده. مش هغلط في بلدي ولا مؤسسات بلدي حتى لو ظلمت فيها. تمام؟ وحضرتك مش شايف عادل القيعي بيقول ايه؟ حضرتك مش شايف خالد مرتجي بيقول ايه؟ حضرتك مش شايف قناه الاهلي بتقول ايه كل يوم عننا؟ حضرتك مش شايف التريقه اللي علينا كل يوم من المسؤولين في النادي الاهلي؟ حضرتك مش شايف دول ولا البيان كان معمول لنا؟ وانت يا استاذ كرم جبر وحضرتك مش متابع دول ولا البيان ده كان معمول مقصود بيه؟ ما انت والله كده اكدتوا ان انا كنت مقصود بالبيان مش كده؟ فالمهم يعني نتمنى ان الكفه تتعدل قبل ما نتكلم في موضوع الفيفا. لكن انا ما ينفعش يا جماعه اقول انا عايز الماتش ده يجي لي يحكم لي البنا، نجيب لك البنا يا باشا، مش ده البنا اللي بوظ الماتش بتاع السوبر وركبك على بيراميدز. طب انا عايز الواد فيه واد اسمه القفل ولا يقول لي حاجه كده. مش انت خدت سوبر الكرامه قال لك ركبك على كسبان بيراميدز 3 مرات بالبنا ومن غيره وكسبانك مرتين واخد منك سوبر ودوري النهارده مع احترامي من غير البنا. كفايه الصياح بقى. من الواضح ان الوضع في الزمالك صار سيئا حسنا نتمنى لهم الاسوأ. الفتره اللي قعدها كهربا دي كلها ويجيب 11 جول ده انجاز ويعمل الماتشات اللي بيعملها دي. انا يعني طبعا انا بحب زيزو جدا ومن احسن اللعيبه اللي لعبوا كوره في مصر مظبوط، لكن انا بعتبر كهربا هو النجم بتاع هذه الفتره. انت رديت على كهربا؟ لا اصل انا مش مختلف عليه خالص. انا عمري ما كنت مختلف على كهربا انه لعيب كوره. لعيب كوره ابن من ابناء النادي الاهلي، اتربى في النادي الاهلي. لكن كهربا لعيب كوره طبعا، انا مختلف في حاجات تانية، لكن هو لعيب كوره، لعيب كوره ونص كمان. كابتن مصطفى كهربا دخل على قوام فريق محترم، فريق منتظم طبعا. بياخد اول الدوري فريق كبير جدا. زيزو لا اختلف مع حضرتك في الموضوع ده. زيزو في عدم انعدام لمستوى بعض اللعيبه بنسبه كبيره. كهربا اتحط في وسط 10 لعيبه 10 لعيبه جاهزين. ده اللي هرد عليك يا احمد، 10 لعيبه جاهزين. ايوه ما ده اللي زيزو حاليا في دروب لعيبه كتير جدا وتغيير اجهزه فنيه وتغيير لاعبين. ده اللي انا عايز ارد عليك فيه. يعني لما تبقى لعيب في وسط ناس واقفه على رجلها، انت عندك الثلاثه اللي في النص واللي قدام في حاله غير طبيعيه عندنا. يلا خالد، يلا خلود. يا راجل قول لي زيزو رفقا ارقام القياسيه اكثر لعيب في تاريخ الدوري ضيع ضربات جزاء في سنه واحده، 5 ضربات جزاء، نو بينالتي نو زيزو. كهربا لا يقارن. ني على هادي الزبيدي.